هاي هاي يا نايم، هاي يلا قوم على المدرسة، فاشل. يلا. هيك الواحد بصحي؟ هيك الواحد بصحي، خلص يلا على المدرسة. بصح الواحد نتفي نتفي الواحد بصحي. فش نتفي نتفي، خلص تلادحنيش. يلا. بدنا نضحك، انا واحد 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 نتفي نتفي الواحد بصحي. ما فيش عندي. يلا يلا الله يرضى عليك، البس خلص. والله كل عنك لابوي. يا هسه بسب ابوك ترى. يلا خلص. خلص. مش امتى انا تصحيني هيك؟ طب ما انا مش امك، اكيد مش امك، ولا راح ابكمك عشان مش امك. يلا خلص على المدرسة. الله يرحمك يما. طيب الله يرحمها. يلا يلا. ثاني مرة تصحينيش هيك. طيب يلا يلا على المدرسة. الله يغضب عليك، إن شاء الله ما بتنجح، طول عمرك فاشل. خلص خلص يلا. وين نسيت المصروف؟ أنا. مين؟ أنا. مين؟ أنا. يلا. مين؟ نعم. مصروف. مصروف شو؟ مصروف عشان ما فيش مصروف معك. أبوي بعطيك عشان أبوي بعطيك لأولادنا إحنا، أنا وأبوك، مش إلك. لا بدي أشتري، بدي آكل. بس يجي أبوك بتاخذ من أبوك، أنا معيش. طب بدي أشتري. شو بدك تشتري؟ روح اشتري. لا مصاري. ما دخلنيش، روح دبر حالك. يلا على المدرسة. بكون على المدرسة أنا. يلا تفضل. الشاب اللي مهندس امبارح. هذا اللي بمشي عامل لي حاله بطل ورافع العضلات. لا شفته امبارح، شفته امبارح. عامل لك شيء. يا حلو يا معلم، ميت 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 نفسك منه. تعال روح حبيبي، روح روح روح. هلا هلا هلا، كثير كثير صار خليه يدك. وعامل حال طالب من الطلاب كامل. بس يا معلم عن جد حيل على السيجارة. خالتك؟ مين خالتك حبيبي؟ نور. نور. صح، اليوم اجت عندنا وهي كانت واقعة عن الدرج اليوم. شو اخبارك؟ الحمد لله يعني كويسة، بس في عندها كسر برجلها تحت. بس لا كويس خالتك، كويس. هاي كان في كمان هلا مراجعة، هاي نروح نشوفها عشان نطمنها مرة. بس هي كويسة حبيبتي، يعني ما تقلقش انت. يعني كسر بالرجلين اللي كانت عندها من هون الكسور، فالصورة بتبين حبيبي من هون كثير، يعني شايف كيف انت؟ يعني زي شعور كثير من الناس. فالحمد لله كويس. تفضل ارتاح انت، مطمن عليها. تفضل ارتاح. الحمد لله.